طيب اللي بتدور على مكن لوت، مكنه 2010 بتاع المكنه بخطه، مكنه عايزه لمستك، فتبقى مكنه من ام فلوس. اي نعم المكنه لوت ماشي، بس مش ناقصها اي حاجه. مكنه دايره تمام، معموله متعمره فوق وتحت، معموله عفشه، مكنه دايره على الشغل على طول تمام. انت تاخد بقى تكمل، مفيش مكنه لوت بتيجي دايره. مكنه فيها 3 عجلات، فرامل معموله، عفشه معموله، كدام معمول. المكن بيجي لوت من غير جواديه، بيجي من غير فراش. يعني انت لو شفتها وهي جايه مش هتلاقيها كده، انت كده شايفها فاضيه مفيش فيها اي حاجه، وهتاخدها وهتقول مصروف عليها، لسه هصرف وما هصرف. بس انت بتهيألك انت لو انت خدتها وهي مفكوكه هتصرف اكتر واكتر. المكنه ده ايه موجوده عامله 30,000 جنيه دايره، وزي ما هتشوفها زي ما هتيجي تلاقيها، عشان الناس اللي بتقعد ترن لا الارقام مقفوله محدش يرد عليهم. المكنه ايه عامله 30,000 جنيه دايره، مش محتاجه حاجه في العفشه والموتور. ركز اللي بقول ايه، انا بقول مش محتاجه حاجه في العفشه والموتور، ولا قلت لك فيها فرامل، ولا قلت لك فيها رفارف، ولا فوانيس، ولا سالتك، ولا قلت لك المكنه كامله من كله. لا، عشان اللي هيشوف الفيديو يبقى كلامي واضح. المكنه ده ايه كامله من كله، عفشه وموتور، تطلع تركبها ناعمه حرير 2010 اصلا، مكن ناعم المونيا، كل الكلام اللي هياخدها يكملها، يجيب لها فوانيس، يشد لها مشمع، ما شدلهاش. المكنه موجوده عامله 30,000 جنيه، واللي يجي يشرفني المكنه موجوده وتحت امر اي حاجه.